مرحبا وأهلا فيكم ببيت اللبناني. اليوم رح نعمل سوا وصفة عصير الجلاب المركز اللي كتير سهل انه نعمله بالبيت احسن ما نشتري من السوق اللي كله ملونات وسكر. والطريقة رح نعملها على الأصول، بس بنفس الوقت رح أعطيكم بدائل لأغلب المكونات هيك كلنا فينا نعملها بالبيت. كبداية رح نحتاج لكوب من الزبيب الأسود أو حوالي 150 جرام من الزبيب الأسود، وبدنا نغسلهم كتير منيح بالمي قبل ما نستعملهم لأنه بيكون في عليهم أوساخ. وبدنا نحتاج كمان على لتر من المي الشرب، وبدنا نضيف عليهم الزبيب الأسود وننقعهم لتاني نهار، يعني حوالي 24 ساعة. وبعد 24 ساعة من نقع الزبيب بالمي، الزبيب تغير شكله وصار مثل العنب منفوخ مثل ما شايفين، وكمان المي أخدت لون كتير حلو مثل لون الجلاب، فهيك ما في لزوم إنه نستخدم صبغة. هلأ فينا نستخدم كبديل لزبيب الأسود زبيب الأشقر العادي، بس ساعتها ما بيطلع لنا هيدا اللون الحلو. وهلأ بدنا نضرب الزبيب بالخلاط لناخد منهم قد ما فينا طعمة، بس ما في لزوم إنه كل المي نحطها بالخلاط، لهيك رح شيل منهم الكمية الأكبر على جنب، وخلي شوي من المي والزبيب وحطهم بالخلاط. وهيك صاروا الزبيب من بعد ما حطيناهم بالخلاط. وهلأ بدنا نرجع نردهم على الطنجرة اللي كنا حاطين فيها مية الزبيب، بس من بعد ما نكون مرقناها بالمصفاية أو بمنخل كتير ناعم لنتخلص من الشقف اللي هي كبيرة اللي أكيد ما رح نتركها بعصير الجلاب. منضيف عليهم كوب وربع من دبس العنب، وكبديل كتير ناجح لدبس العنب فينا نستخدم دبس التمر بنفس الكمية، يعني كمان كوب وربع. وإذا اتنيناتهم مش متوفرين فيكن تستخدموا كحل أخير دبس الخروب، بس طعمته شوي قوية وممكن تطغى على الجلاب. منضيف كوبين من السكر. هلا ممكن تشعروا انه كمية كبيرة من السكر، بس ما ننسى انه نحن عم نعمل عصير مركز، يعني رح نضيف عليه كمية كبيرة من المي وناخد شي بسيط منه بكل كباية. بس اكيد اذا انتم حابين تقللوا كمية السكر هيدا الشي بيرجع لكم. كبديل صحي للسكر فينا نستخدم العسل الأسود، بس ما بدنا ننسى أنه العسل عادة حلو أكتر من السكر، لهيك ما بنضيف نفس الكمية، بدنا نضيف أقل. يعني أنا لما استبدله بضيف حوالي الكباية ونص أو الكباية وربع مش أكتر. ومنوضع هيدا الخليط على النار على حرارة متوسطة، وبدنا نحرك من الوقت للتاني ليبلشوا يغلوا. ولما يبلشوا يغلوا بدنا نخفف النار لا تصير على الحرارة المنخفضة، ومنضل نحرك من الوقت للتاني. ويفضل انه ما نسكر غطا الطنجرة لانه الجلاب بيفور بسرعة، بس فيكن تسكروها جزئيا. وبده يضل الجلاب على هيدا الشكل بين 25 دقيقة لنص ساعة، او ليكون تبخر حوالي ربع كمية السائل الموجودة بالطنجرة. وهيك من بعد نص ساعة على النار الجلاب بلش يعقد والمزيج صار سميك شوي. أكيد ما فينا نتوقع نفس شكل الجلاب الموجود بالسوق لأنه بعده ساخن، لما يبرد بصير هو ذاته. وكمرحلة أخيرة منضيف نصف كوب من المورد، ومنضيف كمان نص ملعقة صغيرة من حامض الليمون. ومن بعد ما نضيف الموارد بنتركهم ليغلوا حوالي 10 دقايق وبنرجع نطفي عنهم. وهيك صار الجلاب جاهز. وبيبقى عنا المرحلة الأخيرة واللي هي الأهم بالنسبة للطعمة، مرحلة إضافة البخور. وللجلاب ما فينا نستخدم أي بخور، بدنا نستخدم بخور اسمه لبان الذكر أو لبان الجاوي. كمان منقله بخور الجاوي موجود بكترة وسهل نلاقيه عند العطار، بيستخدم كمان بالكنائس فمش صعب تلاقوه. وإذا ما توفر عندكم فينا نستخدم عود القرفة. عود القرفة منولعه بالقداحة عادي، ومنستخدم البخور اللي بيطلع منه كبديل للجاوي.
في كتير طرق لنستخلص الزيت الموجود بالبخور ونضيفه على الجلاب. أول طريقة هي إنه نوضع متل ما شايفين مصفاية على الطنجرة، أو منضيف الأداة اللي منستعملها لنطبخ على البخار، ومنوضع البخور المشعل على المصفاية ومنسكر غطا الطنجرة ومنتركن لكم دقيقة. وهلأ رح فرجيكن الطريقة التانية بحال ما كان عندكن هيدي المصفاية. لتاني طريقة بدنا نحضر وعاء ازاز او مردبان ازاز، فتحته تكون واسعة مثل ما شايفين، وكمان بنحضر قطعة من الفحم مشعلة، وبنوضع كمية قليلة من البخور على الفحمة. يعني هون انا بس حطيت شي 4 حبات صغار. ولما تطلع الدخنة البيضة والريحة الحلوة بنحط المردبان بهيدا الشكل هيك. بنحبس كل الزيوت بقلب المردبان ونخليهم يعلقوا على جوانبه. وما تخافوا انه هيدا الامر ما يكون صحي، بالعكس البخور بيستعمل لكتير امور طبية، حتى اللي عنده ربو كتير بيستفيد من انه يشم ريحة هيدا البخور. وبعد حوالي دقيقتين رح نقلب المردبان ومباشرة نعبي بداخله عصير الجلاب المركز اللي عملناه. وهيدي المرحلة الأخيرة مرحلة التبخير، هي أكتر شي بيعطي الجلاب طعمته المزبوطة. يعني إن استخدمتوا القرفة ولا استخدمتوا البخور، هيدا هو أساس طعمة الجلاب المزبوط. بدونه صدقوني ما رح يطلع لكم الطعمة مزبوطة 100%. وكمان إذا لاحظتوا هون الجلاب صار مزيج مثل اللي بنشتريه من السوق، مع انه بعده بساخن يعني بعد ما برد، بس مثل ما شايفين بلش يصير سميك. وهيك صار الجلاب المركز جاهز. يفضل انه ما نستخدمه مباشرة، لازم نتركه يروق، وكمان ليتشرب مزبوط الزيوت الموجودة بقلب المردبان. فانا بحطه بالبراد وكمان ليبرد حوالي 5 ساعات، وبرجع من بعدها بعبيه بأناني الازاز، او حتى في اتركه بالمردبان اللي انا بدي اياه. هلا انا بعد 5 ساعات شلت الجلاب من البراد وبدي اعبيه بأنينة الازاز. كمية الجلاب اللي طلعت لنا هي 950 ملي، يعني أقل شوي من لتر. كمية كتير منيحة، لأنه ما ننسى هيدا شراب مركز، يعني رح يطلع لنا بعد منه كمية كبيرة من كبايات الجلاب. والحلو إنه فينا نحتفظ بالجلاب برات البراد وبضاين لمدة سنة. لما بدنا نعمل كباية جلاب من عصير الجلاب المركز اللي عملناه، بنضيف عليه مي أو مياه غازية كمان بتطلع كتير طيبة. وأول مرة بتعملوا جلاب أو أول كباية بتعملوها، شوفوا العيارات قديه بدها لتطلع الجلاب مثل ما انتو بتحبوه. أنا طلع معي تقريبا ربع كوب من الجلاب، بده 3/4 كوب من المي لتطلع الطعمة مثل ما أنا بحب. وبدي الفت لكم نظركم انه الجلاب هون ما اخذ اللون الاحمر اللي بنشوفه بالمحلات، لانه هيدا الجلاب بدون صبغة، وبالمحلات بيضيفوا عليه لون صبغة حمراء. اذا حبيتوا هيدا الفيديو وطريقة عمل عصير الجلاب المركز، اعملوا لايك، وكمان اشتركوا بالقناة ليوصلكم كل جديد. ونحن عطول مستعدين ان نجاوبكم على اسئلتكم بالكومنت.